علاش؟ لانه هذاك الفكرة ديال انه باقي العام طويل وعطى الله الايام هي بحد ذاتها اللي خلات هاد ال période ديال الوسط انه تكون ناقصه في الخدمه. السلام عليكم. الحلقة اللي فاتت هضرنا فيها على علاش بعض الخطرات ملي كتجي البداية ديال العام كتحط فيها des objectifs ما كيجي كيدور العام حتى ما كتقدرش توصل ليهم ولا ما كتحققش ولا ما كتحققهمش. وقلنا باللي راه الاشكال هو في الطريقة اللي كنتعاملوا بها مع العام ديالنا، وباللي داك التفكير ديال العام طويل وباللي ايام الله طويلة هي في حد ذاتها اللي ما كتخليكش انك يعني vraiment تكون sérieux مع الخدمة ديالك وتوصل les objectifs اللي حطيتيهم في البداية ديال العام. في هذه الحلقة غادي نحاولوا نهضروا على علاش انه تقسم العام ديالك ل des semestres صغار هي افضل طريقه او l'approche اللي تقدر يعني توصل بها les objectifs ديالك وتقدر تحقق فيها اكثر من داكشي اللي كنتي كتحققو يعني في مده ديال عام كامل. يعني غير في période صغيرة ممكن تحقق فيها شي حوايج اكثر من داكشي اللي كتحققو في العام كامل. خلينا نرجعوا كيفاش كنتعاملوا مع العام ديالنا باش نفهموا علاش زعما ال période الصغيرة هي في حد ذاتها غادي تكون افضل من العام كامل. عادة الا كنتي يعني عادة في العام ديالنا، يعني تخيل معايا هذا هو العام عندنا، وفي البداية ديال العام بحال ما هكا فيكسيتي les objectifs ديالك، و ديما يعني في البداية ديال العام يعني كتكون هذيك الحماسة الاولى، يعني كتكون باقي يلاه بادي العام ديالك، كتكون متحمس وباغي تخدم وباغي تاتاكي les objectifs ديالك. وهاد الحماسة هادي يعني قد ما بقيتي غادي يعني على طول العام بحال ما هكا، قد ما ال niveau ديالها غادي وكيهبط، قد ما غادي وكيهبط اولا كيبدا يتغير، يعني مرة طالع مرة هابط، ولكن ماشي بنفس الطريقة اللي بديتي بها هي نفس الطريقة اللي غادي تدخل فيها وسط العام. وغالبا وسط العام تما فين كيكون يعني ال niveau ديال الخدمة ديالك كيهبط. غير في الامر انه كتبقى غادي بهاد الدبدبات اللي مرة طالع مرة هابط، كتجي حتى الاخر ديال العام عاوتاني عاد كيبدا le rythme كيطلع عاوتاني. علاش؟ كيف ما قلنا البارح باللي انه يعني بحكم انه يعني الاخر ديال العام بحكم كاين هذاك ال deadline اولا يعني الخط ديال النهاية اللي كتبدا تقرب ليه، وقد ما قربتي ليه كتزيد في le rythme ديالك. donc كاينين هنا يعني جوج ديال les saisons اللي كنعطيو فيهم بزاف اولا اللي كنخدموا فيهم بزاف، في حين انه كاينه واحد la saison الوسط اللي ما كديرش فيها يعني ما كتكونش فيها vraiment productif وما كتكونش فيها خدام على les objectifs ديالك. علاش؟ لانه هذاك الفكرة ديال انه باقي العام طويل وعطى الله الايام هي بحد ذاتها اللي خلات هاد ال période ديال الوسط انه تكون ناقصه في الخدمة. ولكن شنو هو اللي خلى هاد ال période يعني طالع وهاد الجوج ديال les périodes يعني طالعين في ال rythme ديالهم مقارنة مع هادي؟ البارح قلنا باللي يعني في الاخر ديال العام كيكون هذاك ال deadline هو بحد ذاته يعني كي بحال كيخلق واحد النوع ديال الضغط اللي في حد ذاته كيخليك انك تخدم. علاش؟ لانه في الاخر ديال العام كدير هذاك التقييم السنوي لراسك، اولا كدير وقفه مع راسك باش تشوف اشنو حققتي داك العام، وقد ما بديتي كتقرب ليه كتحاول يعني تزيد في الخدمة وتزيد تطلع من le rythme ديالك. كاين هذا الجانب، وكاين جانب اخر انه بحكم يعني الاخر ديال العام كيخلق واحد النوع ديال l'urgence في الخدمة ديالك، اولا واحد النوع ديال الاحساس ديال الطوارئ، وهذه بحد ذاتها هي اللي كتخليك يعني تطلع ال niveau هنا. في حين انه في البداية ديال العام بحال ما هكا يعني الحماس ديالنا ملي كيكون طالع جاي من البداية ديال العام. ديما ملي كتكون بادي بحال ما هكا في شي حاجة ولا اي projet ولا فكرة بحال ما هكا ولا اي objectif كتكون متحمس في الاول لانك يلاه بادي ويلاه يعني المهم كاين هذيك الدفعة الاولى وهذيك الحماسة الاولى، هادو هما اللي كيخليو هاد الجوج ديال les périodes يعني الخدمة ديالنا طالعه. الفكرة ديال الكتاب ديال The 12 Week هو انه يعني عوض ما تتعامل مع يعني العام ديالك على اساس انه 12 شهر طويل بحال ما هكا، يعني كتاخذ غير هذوك les périodes اللي كتكون انت يعني خدام فيهم. هذا ما كاينش باللي في ال période ما غاديش نخدمو وغادي نخدمو هنا وهنا، ولكن تخيل معايا الا قدرتي يعني تجمع هذيك شهر واحد وشهر 11 وشهر 12 في période وحده. هذه هي الفكرة اللي بغا يوصلها الكتاب The 12 Week، هو انه يعني تاخذ يعني نفس الطريقة اللي كتعامل بها مع الجوج ديال les périodes وتجمعهم يعني في période وحده. يعني تخيل معايا واحد ال période اللي غادي تكون فيها 3 شهور وغادي تكون فيها الحماسة الاولى ديال ال départ اللي كتكون في البداية ديال العام، وغادي تكون فيها داك الاحساس ديال l'urgence ولا داك ال deadline اللي كيكون في الاخر ديال العام، وبجوج بهم يعني كتكومبينيهم يعني في période وحده. الجميل في هذا ال période اولا في هذا التقسيم هذا هو انه هو في حد ذاته يعني تقسيم يعني اولا مده زمنية كافيه، يعني 3 شهور او 12 سيمانه كتبان هي مده كافيه انك ممكن تنجز فيها داكشي اللي بغيتي. هذا من جهه، ومن جهة اخرى يعني بحكم انها حتى يعني كتبان شيئا ما قصيره، يعني مده 3 شهور هي بحد ذاتها كتخلق هذاك الاحساس ديال الطوارئ، باللي راه تابعك واحد deadline ولا واحد يعني واحد خط النهاية اللي غادي تقرب ليه، وقد ما بديتي كتقرب ليه كتحاول يعني تزيد في الخدمة ديالك. باش تعامل اولا باش تخدم بهذا le principe هذا، هو كيوصل الكاتب انه يعني خاصك يعني تاخذ يعني كل période يعني séparée على les autres، يعني كتاخذ كل 12 سيمانه يعني كوحده زمنية à part على الشيء الاخر. يعني كتاخذ 12 سيمانه وكتنسى باللي راه باقي عندك العام ولا باقي عندك شي حاجة اخرى، باللي راه عندك غير هذا العام، هذا هو العام اللي عندك، وكتبدا خدام عليه على اساس انه عنده البداية ديالو وعنده حتى هو النهاية ديالو. من بين الحوايج عاوتاني اللي كتخلي هاد التقسيم انه كيصدق هو انه بحكم هي période يعني صغيرة واللي فيها غير 12 سيمانه، كتولي يعني كل سيمانه عندها القيمة ديالها، يعني ما كتبغي تضيع حتى شي وقت. في حين انه ملي كنتي كتعامل مع العام ديالك كامل بديك 52 سيمانه، هي في حد ذاتها كتبان لك راه عطا الله الوقت وماشي مشكل الا ما جبتيش هاد السيمانه، يعني تقدر ت récupérer. ولكن ملي كتبدا تتعامل مع 12 سيمانه، يعني هنا ما عندكش فين تبقى تضيع في الوقت ديالك، يعني كتولي vraiment كل سيمانه كتعطيها الحق ديالها، وماشي غير السيمانه ولكن كيولي كل نهار يعني عنده القيمة ديالو. وهاد هاد الاحساس ولا هاد التغيير هذا في التفكير هو راه يعني الا جينا نشوفو في الاصل، يعني هذاك ال deadline اللي هضرنا عليه في الاخر، اللي كيكون في الاخر ديال العام، راه ما كتكونش شي حاجة spéciale يعني في 31 ديسمبر، راه غير في الطريقة اللي كنشوفوه بها حنايا هي اللي خليناها بهذاك الشكل. يعني علاش ماشي يعني بنفس التفكير ولا بنفس الطريقة اللي كنتي كتشوف بها يعني الاخر ديال العام، تشوف بها يعني الاخر ديال كل 3 شهور بحال ما هكا. المهم ممكن تقول باللي واش يعني هذيك l'objectif اللي انا مثلا غادي نحط يعني المدة ديال العام واللي انا عارفه اصلا يعني غادي تاخذ مني العام كامل، واش غادي نشدها غادي ن compresser ها في 12 سيمانه؟ هنا لا. اللي غادي تحاول دير هو انه يعني غادي تولي تقسم هذيك l'objectif ديالك، يعني غادي تحاول تشوف يعني durant هاد 12 سيمانه اللي عندك دابا اشنو ممكن دير فيها باش توصل لهذيك l'objectif ديالك. وبهذه الطريقة يعني كاين واحد الجانب اخر اللي زوين في هذه الطريقه، انه يعني ملي كتبدا تقسم les objectifs ديالك يعني des objectifs صغار بحال ما هكا، هنا يعني بحكم انها مده صغيرة ولا مده قصيرة par rapport العام كامل، كتبدا تقيس يعني طعم النجاحات ديالك، وملي كتبدا تذوق هذاك النجاح هو في حد ذاته يعني كي motiver ك باش تخدم اكثر وتعطي اكثر. يعني هو في حد ذاته غادي يعاونك يعني الا دخلتي ل 12 سيمانه الجاية تعطي فيها اكثر. في حين انه ملي كنتي كتعامل مع العام ديال العام كامل، يعني باش يعني توصل لهذيك l'objectif ولا باش تنجح يعني بالمعيار ديالك انت اللي كان هو العام كامل، يعني خصك تضرب مده طويله. وإلا ملي كدوز يعني مثلا غير 6 شهور وكتشوف باقي ما قصتي حتى شي حاجه، باقي ما وصلتي حتى شي حاجة من داكشي اللي حطيتي النهار الاول، هذه في حد ذاتها يعني هي من بين الحوايج اللي ما كتخليكش يعني vraiment تحقق هاد les objectifs وتخدم عليهم. المهم كخلاصه الحلقة ديال اليوم هو انه يعني من الاحسن الانسان يعني يغير النظرة ديالو للعام ديالو، وعوض ما يبقى يشوفه على اساس انه راه 12 شهر وفيه الوقت وعطى الله يعني عطى الله الايام وعطى الله الوقت اللي ممكن تخدم فيه على les objectifs ديالك، انك يعني تبدا تقسمو يعني les semestres صغار بحال ما هكا، وتعتبر يعني كل وحده يعني séparée على الاخرى، يعني دايرة بحال غادي تعتبر على شكل عام. ونفس يعني نفس الطريقة اللي كنتي كتخدم بها في العام ديالك، يعني ديك الحماس اللي كتكون في البداية ديال العام وداك الاحساس يعني بالطوارئ اللي كيكون في الاخر ديال العام، غادي تحاول تخلقو يعني في ديك la semestre الصغيره، يعني في البداية ديال اولا في الشهر الاول غادي دوزها بديك الحماسة الاولى بحكم انك غادي ت fixer les objectifs ديال 12 سيمانه، وذاك يعني ال deadline اللي كيكون في الاخر ديال 12 سيمانه هو في حد ذاته غادي يخلق يعني هذاك الاحساس يعني بالطوارئ اللي غادي يخليك انك يعني تزيد من الخدمة ديالك. وبهذه الطريقة يعني تخيل معايا الا دزتي يعني قسمتي العام ديالك بهذه الطريقه، يعني يولي 12 سيمانه في 12 سيمانه في 12 سيمانه في 12 سيمانه. هنا عوض ما غادي يكون عندك هاد le niveau ديال الخدمة مرة واحدة في العام كامل، غادي يولي عندك اربعة ديال المرات كيتعاود. وكتبان لي الا تعاملتي مع العام ديالك بهذه الطريقة، اكيد غادي تعطي افضل ما عندك، وغادي يعني تقرب اكثر من les objectifs ديالك، وغادي تحقق اكثر من داكشي اللي كنتي كتحققو في عام، تقدر تجيبو يعني غير في مده قصيره. السلام عليكم.